अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आज इस रमज़ान का اليوم هو اليوم الأول من شهر رمضان، وهذا هو اليوم الأول للدرس أيضا. दूसरे में देख रहे हैं सबको अस्सलाम أقول السلام عليكم للموجودين والذين يشاهدوننا من الأماكن البعيدة، ونقول كل عام وأنتم بخير. وإن برنامجنا يبدأ في 11:30. وقال قال لي جسوال صاحب أن أتأخر بعض الدقائق حتى تتم اتصالاتهم، فلذلك تأخرت قصدا، وهكذا سوف أفعل يوميا. يسأل أمير المؤمنين هل تمت اتصالاتكم؟ ثم قال جيد. आज सूरह आल इमरान की आयत اليوم سيبدأ الدرس من الآية 180 من سورة آل عمران. मैं इसी से पढ़ता हूँ। इससे पहली आयत भी चंद देख يقول حضرته يمكن النظر إلى بعض الآيات التي سبقت هذه الآية. आज 100 आयत 180 واليوم سيبدأ درس القرآن من الآية 180، وإنني أقرأ الآية التي سبقت هذه الآية حتى تعرفوا سياقها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خيرا لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خير لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. क्योंकि ये दर्स ज़्यादा तफसीली وبما أن هذا الدرس سيكون مفصلا، فلذلك إنني تلوت 3 آيات وقد لا أتمكن من تفسيرها. तफसीर का उम्दा तरीक़ तो यही है कि الطريقة الصحيح لتفسير الآيات القرآنية هي التركيز على مواضيع القرآن والإعراض عن روايات تتعلق بأسباب النزول، لأن القرآن الكريم بنفسه يسلط الضوء على ما يتناوله من مواضيع بحيث لا تبقى حاجة لأي رواية، وينبغي التقدم بما ينيره القرآن بنفسه. मगर बदकिस्मती से ولكن مع الأسف الشديد قد جاء على المفسرين زمان हर आयत के पीछे एक होने वाले वाक़या की तलाश होती
حيث أخذوا يبحثون عن قصة والسبب خلف نزول كل آية. لقد ذكر القرآن الكريم بنفسه بعض الأحداث التي نزلت الآيات القرآنية بخصوصها، لم تكن هناك حاجة للبحث عن أسباب نزولها، إلا أن المفسرين فهموا منه خطأ أن هناك سببا لنزول كل آية. ثم إذا لم يجدوا رواية موثقة مرفوعة إلى النبي صلى الله عليه وسلم، حاولوا جمع أقوال الناس تحت بند قيلها هكذا وقيل هذا وقيل هذا أيضا، وجمعوا تحت هذا الباب بند بين الغث والسمين، والنتيجة هي أن ما يعترض عليه المستشرقون، كل ما يعترض عليه المستشرقون مأخوذ من مثل هذه التفاسير والروايات. إن المستشرقين يكتبون اسم المرجع وكأنهم قد أدوا حق الأمانة، إلا أنه ليس صحيحا، لأنهم عند التحقيق عن الأمور المتعلقة بالكتاب المقدس يبحثون في كل صغيرة وكبيرة، ويفرقون بين الصحيح والباطل، ويتركون ويقولون عن بعض الروايات أنها ضعيفة، وعن البعض أنها قوية، وعن البعض أنها تتعلق بالموضوع، وعن بعضها أنها لا تتعلق بالموضوع البتة. فهم يعرفون هذا الأمر ولكنهم فيما يتعلق بالقرآن الكريم يتجاهلون هذه الأمور، فيختارون أولا كتبا تحتوي على كل نوع من الروايات والقصص والإسرائيليات، ثم يختارون منها ما يحلو لهم، ومعظم هذه الروايات أخذت من مثل هذه الكتب. أما كتب التاريخ فتاريخ الواقدي كتابهم المفضل، لأنه جمع بين الجيد والرديء. في بعض الأحيان تنقض بعض الروايات الواردة في الواقدي الروايات الأخرى في الصفحة التالية، ولكنهم اعتمدوا على الروايات الضعيفة لكي يعترضوا بها على الإسلام، وهكذا يتهافتون على ما هو أضعف من الروايات. هذا هو مبلغهم في العلم. فإن الرد التفصيلي على هذه الأمور لا هو أمر مؤلم جدا، لأنهم استخدموا اللغة البذيئة عن النبي صلى الله عليه وسلم، واستخدموا كلمات نابية، ولكن كل ذلك نتيجة لشقاء المسلمين الذين باسم الأمانة العلمية قد جمعوا بين الرطب واليابس من الروايات، ولكنه في الحقيقة لم يكن طريق المحققين، حيث يجمعون روايات لا أصل لها بعد 400 سنة، ثم يقولون قيل هذا وقيل هذا بدون أن ينسبوه إلى أي واحد. ثم هذه الروايات تكذب نفسها من ناحية الدراية، ومحتواها أيضا يتعارض مع الآيات القرآنية، ولكن هناك سرعة لجمع الروايات الغريبة. وكان المفسر الأعظم في ذلك الوقت عصر من جمع أكبر قدر ممكن من هذه الروايات. فلا بد لنا الخوض في هذه الأمور لتبيان الحقيقة، وإلا فالقرآن يفسر بعضه بعضا وينير دروب المتعمق فيه، ويضيء كل جوانب موضوع يتناوله. إن القرآن الكريم لا يترك جانبا بدون إنارة جميع نواحيه، فمن يلجأ إلى الظلمات
अपनी तरफ से रोशनी लेकर कुरान ويحاول اقتباس النور من الروايات التاريخية التي لا أصل لمعظمها، فإن هذه المحاولة إنما عبارة عن اللجوء إلى الظلمة وليس إلى النور. فهذا هو الأسلوب المتبع في بعض التفاسير، ولكن نحن مضطرون للدخول إلى هذه الروايات حتى نعرف كيف تمت المحاولة لإضلال القارئ وصرف المعاني القرآن عن النصوص، عن الكلمات الصحيحة. ولكن هناك بعض المفسرين الذين بذلوا جهودا محترمة للرد على بعض أفكار المفسرين كالإمام الرازي. ولاحظت كثيرا أنني أثناء قراءتي لتفاسير المفسرين تخطر ببالي بعض الردود على أفكارهم، وفكرت أن أحدا لم يذكرها، ولكنني عندما اطلعت على المادة المرسلة من ربوة وفيها تلخيص من تفسير الإمام الرازي أيضا، لاحظت أنه استخدم نفس هذه الأمور للرد على بعض المفسرين. لذلك وجدت التفسير الكبير للإمام الرازي مليئا بدرر العلم والمعرفة، ولم أجد تفسيرا أفضل من التفسير الكبير للإمام الرازي من بين التفاسير السابقة، إلا أن هناك بعض الأمور التي لا بد منها، وهي تتعلق بجهل الإنسان عن كثير من الأمور، وهذه قد صححها المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام. فإنني أقول لكم إذا أردتم الاستفادة بالتفاسير القديمة، فبدلا من البحث عنها هنا وهناك يفضل أن تقرأوا التفسير الكبير الرازي أو تفسير الكشاف، لأن الزمخشري أيضا ذهنه منور من كثير من النواحي، وهكذا فإن الكشاف أكثر نورا من بقية التفاسير، لأنه لا يفرق، صاحب الكشاف لا يفرق بين القرآن والعقل. حضرت زمخشری یعنی کشاف کے مصنف يقول حضرته إن صاحب الكشاف الزمخشري ذهنه منور، وبسبب ذلك اتهم بالإلحاد، وقالوا عنه أنه انحرف عن الدين الصحيح، وقالوا قد اعتزل، صار من المعتزلة، إنه قد انشق عن الأمة كلها وألصقت به فتاوى الكفر، ولكنه أفضل المفسرين في الدفاع عن القرآن وعن الإسلام. سوف ربما نذكر هذه البحوث أثناء الدرس، ولكنني أقول لكم بأن هذه كانت مقدمة لهذا الدرس حتى تعرفوا ما هي المشاكل التي نواجهها، وحتى تعرفوا كيف كانت الطرق التي اتبعوها المفسرون القدامى. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه. الآن يقدم أمير المؤمنين ترجمة هذه الآية باللغة الأردية. يقول: لا يمكن أن يترك الله عز وجل المؤمنين على الحالة التي أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب، حتى يفرق بين ويفصل الخبيث عن الطيب. وينبغي أن تتذكروا أن هذه الآيات نازلة في سياق حادث أحد، وما كان الله ليطلعكم، ولا يمكن أن
أو لا يرى الله سبحانه وتعالى مناسبا. هنا ينبغي أن نترجم لا يجعل الله سبحانه لا يرى الله سبحانه وتعالى مناسبا ولا يليق بأن ليطلعكم على الغيب، أي يعطيكم غلبة على الغيب. يطلعكم معناه أخبره، واطلع برز وغلب. وطلوع الشمس أيضا من هذه الكلمة. والأنشودة التي أنشدتها الفتيات عند وصول النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة: طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، قد برز وتوضح ولم يعد هذا الأمر أمرا مخفيا. وبهذا المعنى قد رجح المصلح معود هذه الترجمة: ليطلعكم على الغيب، ليظهركم على الغيب. उसका मतलब गालिब होना ही है, ये गालिब करना। وهذه الكلمة أيضا مستخدمة في آيات أخرى: ليظهركم، للإظهار على الغيب. ما كان الله ليطلعكم على الغيب، لا يليق، لا يرى الله سبحانه وتعالى مناسبا بأن يظهركم جميعا على الغيب ويجعلكم كلكم أنبياء مثل الأنبياء، ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء، يختار من يشاء من رسله. فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. إذا آمنتم واتقيتم فإنكم ستنالون أجرا عظيما. يقول الله سبحانه وتعالى بعد يميز الخبيث: ليطلعكم على الغيب. ما هي العلاقة بين هذين الأمرين؟ وسوف نتطرق إلى هذا البحث لاحقا، ولكن هناك علاقة لهذا الأمر مع الآية التي قبلها، وثم نتطرق إلى أرض بعض التفاسير القديمة وإلى البحث إلى بعض المعاني للكلمات الواردة في هذه الآية. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم. يجب أن لا يظنن هؤلاء إمهالنا لهم بأن إمهالنا لهم خير لهم، إنما نملي لهم ليزدادوا إثما، نمهلهم حتى يصلوا إلى النقطة النهائية لما عندهم من الاستطاعة لارتكاب الذنب، ولم يتركوا لكي يفجروا ما يشاءون، بل هناك استطاعة وحد معين لكل إنسان يمكن أن يصل إليها في ارتكاب الذنوب، ولكن لا يستطيع أن يتعداها. وهذا هذا المعنى موجود في الآية: لا يكلف الله نفسا إلا وسعها أيضا. فإذا كان أحد متورط في الذنوب ويتقدم كل حين في الذنوب ويخطو في ارتكاب الذنوب، يتقدم في ارتكاب الذنوب ولا يعاقب، فهذه علامة خطيرة بالنسبة له، ويعني ذلك بأنه لم يصل إلى النقطة النهائية لاستعداده في ارتكاب الذنوب. وعندما يصل إلى هذه النقطة فسوف يبطش به الله عز وجل ويعاقبه. فهذا الموضوع وارد في هذه الآية بأن ما نملي لهم ليس خيرا لأنفسهم، لأنهم يزدادون إثما خلال هذه الفترة
فترة المهلة بالنسبة لهم، याद दहानी के तौर पर ولهم عذاب مهين. फिर बयान لقد ذكرت معنا العذاب المهين في الدرس الماضي، ولكنني أذكركم مرة ثانية. दुनिया ही में रसूल لا ينزل عليهم عذاب الهون في هذه الدنيا في الآخرة فقط، तौर पर ऐसे بل إن مثل هؤلاء المجرمين الذين يرتكبون جرائم قومية दुनिया में भी इनको रसवा कर فعندما يبطش بهم فيرون कि अगली दुनिया का हमें क्या पता वहाँ क्या होगा। عذاب الهون في هذه الدنيا أيضا، وحتى لا يقول الناس بأنهم في هذه الدنيا كانوا قد تمتعوا برغد العيش ولم يبطش بهم، ولا نعرف ماذا سيحصل معهم في الآخرة. और पकड़ जो आती है वो इस दुनिया में भी इनको فإن مثل هؤلاء الناس عندما يبطش بهم ينزل بهم عذاب الهون मैं बयान कर चुका हूँ कि इस علاوة على ما سيتعرضون له من العقاب في الآخرة. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه. वो उनमें ईमान के दावेदार भी हैं, يشترك في هؤلاء الذين يمهلون من يدعون بالإيمان وغيرهم، فما لم يفرق الله سبحانه وتعالى ويميزهم عن المؤمنين الحقيقيين فإن هؤلاء يبقون مع المؤمنين، ولكن الله سبحانه وتعالى عندما يميزهم عن الآخرين अगर ये ख्याल किया जाए कि इनको मोहलत है वो فيبطش بهم أيضا، وليس بالضرورة أن يبطش بهم عند هذا التمييز، لأن هذين موضوعان منفصلان. قد يقول أحد بأن هؤلاء المدعين للإيمان يعيشون بين المسلمين، فيمكن أن يتأثر بوجودهم المؤمنون الحقيقيون، ويمكن أن تنشأ لديهم بعض الوساوس أيضا. فإن الله سبحانه وتعالى يطمئن المؤمنين بأنه سوف يميز المؤمنين الحقيقيين عن الآخرين، وإنه जानने के साथ दुनिया ويظهر للآخرين بأن هؤلاء هم المؤمنون حقا، ويتم ذلك بخطة إلهية، ولن يتم ذلك بإخبار من الله عز وجل بحيث يقول أن فلانا منافق وفلانا منافق وفلانا خبيث. هكذا لا يخبر الله عز وجل، وهذا ليس طريق يتبعه الله سبحانه وتعالى. فإنه يميز المؤمنين عن غيرهم بطريقة يتضح للجميع من هو المؤمن ومن هو غير المؤمن. الآن نأتي إلى شرح الكلمات. يميز ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب. ماذا يميز ميزا وميز وأماز الشيء فرزه عن غيره. يقال في لغتنا لا تمييز لديه أو لا يستطيع التمييز بين الجيد والرديء، وهذا يطلق على الكفاءة الذهنية التي تفرق بين السيء والحسن. وهذه القوة تسمى بالتمييز في اللغة العربية. ماذا فلان انتقل من مكان إلى مكان، واستخدم هذا الفعل كالفعل اللازم. وماذا يميز يستخدم كفعل متعد أيضا، ميزه عن غيره. وقد استخدم هذا الفعل في باب الافتعال في القرآن الكريم حيث قيل وامتازوا أيها المجرمون،
अगर एक दूसरे इम्ताज़ु अंतुम बेअनफुसिकुम बदल मिन अन युमय्यिज़कुम अहदुन गैरुकुम। यमीज़ व मैज़न में फ अलग करना, तमीज़ फमाना माज़ा यमीज़ु मैज़न फ़रज़ व फ़सल व फ़र्रक़ बैन शयैन इसके أو और أكثر। बाब हैं जिन وهناك هذا الفعل قد استخدم في أبواب أخرى حيث يحتوي على معان أخرى، ولكن هذا الفعل استخدم أكثر ما استخدم، قد استخدم بهذا هذا الأسلوب: تميز وإن ماز وامتاز إن فصل عن غيره وانعزل. कुरान करीम لقد وردت في القرآن الكريم كلمة تميز، तमय्युज़ का लफ्ज़ यानी वो फट जाने के मानों में इस्तेमाल हुआ है। ومعناها انفجر أو गैज़े, इसका तर्जुमा है تميز فلان من الغيظ أي تقطع. तमय्युज़ हो गया। तो तमय्युज़ का मतलब चूँकि अलग अलग ومعنى التميز أيضا التفرق والانفصال، पड़े कोई शख्स وتقطع टुकड़े टुकड़े हो जाए, أو انفجر غيظا واستشاط غضبا، गुस्से वाले वजूद को पारा पारा कर दे, जैसे बम फट जाता है। ينفجر أحد بالغضب كما تنفجر قنبلة. के माने इख्तियार कर लेता है। الميز والميز ये बिल्कुल अक्स मानों में भी इस्तेमाल हुआ। استخدم الميز والميز بالمعاني المعاكسة. الميز कोई चीज़ उसको पारा पारा न कर सके। تطلق هذه الكلمة على القوي الشديد العضل، कोई गुस्सा कोई إنه يكون قويا من ناحية पारा पारा न कर सके, उसको अलमैज قواه بحيث لا يتعثر بشيء من الخوف ولا من नुमाया तौर पर अलग हो गया और गालिब العواطف. وسن التمييز السن سن البلوغ. وامتازوا قد ذكرت معناها. हज़रत इमाम राज़ी ने यही इमाम राग़िब ने والإمام الراغب ذكر هذه المعاني التي ذكرتها لكم، فلذلك لا داعي لأن أكررها. करीब है कि वो تكاد تميز من الغيظ और टुकड़े टुकड़े हो जाए। توشك أن تتقطع جهنم بسبب الغيظ أو تنفجر بسبب الغيظ. وامتازوا اليوم أي يجب أن تنفصلوا اليوم. अब खबीस लफ्ज़ की बहस अल-खबीस। الآن نأتي إلى شرح اللغوي لكلمة الخبيث. ومعنى الخبيث نجس وقذر ووسخ وهو عكس الطيب. فلو فكرتم في الضد للطيب فهو يكون خبيثا، فلذلك يستخدم القرآن الكلمة الخبيثة مقابل الشجرة الخبيثة مقابل الشجرة الطيبة. بالنسبة إلى الخبيث قد يقول أهل اللغة الخبيث هو الرديء أو الأمور المنكرة أو كل شيء حرام. ويقول صاحب تاج العروس أنه يستخدم لكل صفة أو شيء سيء، مثلا كلام خبيث والحرام السحت يسمى خبيثا. والمال الحرام والدم وما أشبههما مما حرم الله أيضا تطلق عليه كلمة الخبيث.
वयुक़ालु फ़ी शै वल करीह, ويقال في الشيء युक़ालु फ़ी शै كريه الطعم والرائحة خبيث، रायहते खबीथुन। और बस बाज़ दफ़ा أي تطلق كلمة الخبيث على الشيء الذي करीह ताम है, यानी طعمه سيء उसका खाना बदमज़ा हो। वरायहते وهو खुशबू के लिहाज से भी गंदी हो। سيء الرائحة كريه الرائحة थूम है, مثل الثوم. पंजाबी में थूम कहते हैं, लहसुन कहते हैं, ये भी उन चीज़ों में से है। हालांकि लहसुन رغم أن الثوم يستخدم इस नहीं है कि इसको अलग ही फेंक दिया जाए। لإزالة تلك الروائح الكريهة، فهو ليس من خبيثا من ذلك النوع بحيث يجب أن نتركه وهو حرام، بل إذا استخدم الثوم بالحكمة فإنه يصبح طيبا، ولكنه لو أكله أحد نيا فإن رائحته كريهة. وبعض الناس يأكلون الثوم لأنه يخفض ضغط الدم عندهم، وإنني رأيت مثل هؤلاء الناس إذا مروا من قربكم فتشمون منهم رائحة الثوم. فلذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: من يأكل مثل هذه الأشياء فلا يقرب مسجدنا. فلا يعني ذلك بأن استخدام الثوم حرام وهو خبيث بهذا المعنى، لا، بل يمكن أن يكون استخدامه طيبا بحيث يستخدم في تخفيض ضغط الدم، وكذلك يستخدم لإزالة الروائح الكريهة في بعض الأنواع من اللحوم، وخاصة لحوم الطيور المائية. فاستخدام الثوم مؤثر جدا لإزالة الروائح الكريهة في بعض اللحوم، وخاصة لحم السمك أيضا. فلا يعني ذلك أنه لا يعني الخبيث المستخدم بخصوص الثوم بأنه صار حراما ولا يجوز استخدامه، كذا هذا ليس صحيحا. وكذلك يسمى الفجل خبيثا أيضا، وقيل من أكل من هذه الشجرة الخبيثة فلا يقربن مجلسنا. فلا يعني معنى الخبيث هنا بالمعنى الروحاني، بل استخدمت كلمة الخبيث لأن أكل مثل هذه الأمور يفشي الروائح الكريهة في المجالس. الطيب عكس الخبيث، طاب الشيء يطيب الطاب طابا وطيبا وطيبة وطبيانا، لذ وزكى وحسن وحلا. وجل وجاد، كل شيء طيب معناه ما لذ وزكى وحسن وحلا وجل وجاد. وطابت الأرض أكلأت، أي اخضرت بالعشب الأخضر. طابت النفس انبسطت وانشرحت. وطاب العيش لفلان، انتهت جميع مشاكله وتمتع بالعيش الرغد. طابت نفسي عليه، معناه إنني وافقته على شيء، أو وافقته على أمر ما. الطيب الذي هو ذو الطيبة. وغيب، الآن الغيب أنتم تعرفون ما هو الغيب، ولكن والغيب أمر نسبي. الغيب اليوم قد يكون حاضرا في المستقبل،
وغيب أحد يمكن أن يكون حاضرا لغيره. وعندما نقول में भी और दूसरी की किताबों में الغيب فنطلق هذه الكلمة نظرا إلى القوى الإنسانية، لأن الله سبحانه وتعالى لا غيب بالنسبة له، كل شيء مكشوف بالنسبة له، وهو يعلم كل شيء. أما بالنسبة إلى الإنسان فهناك بعض الأمور مخفية له. عندما يقول الله عز وجل يستخدم كلمة يقول الله عز وجل عالم الغيب والشهادة، فالمراد من الغيب هنا الذي هو غيب بالنسبة للإنسان. बंदों के एतबार से कुछ गैब हैं, कुछ हाजिर हैं. هناك بعض الأمور تطلق عليها كلمة الغيب بالنسبة للإنسان وتطلق على البعض حاضر، والله سبحانه وتعالى يعرف جميع ما يكون غيبا بالنسبة لكم، وكذلك يعلم جميع ما يكون حاضرا أو شاهدا بالنسبة للإنسان. किसी आंख से, किसी ज़ुशूर से, वो सब बातें अल्लाह के इल्म में हैं. إن الله عز وجل يعلم كل ما هو ظاهر وما هو مخفي بالنسبة للإنسان. وقد يخطر ببال أحد أن ما هو ظاهر ومكشوف، فإذا قيل عنه أن الله يعلمه، فما معنى قول الله عز وجل بأنه عالم الشهادة أيضا؟ لأن هناك كثير من الأمور، وأنتم ترون بعض المشعوذين يقدمون أعمالهم المتعلقة بالشعوذة وهي بالنسبة لهم ظاهر ومشهود، أما بالنسبة إلى الآخرين فهو يدخل في الغيب. فمعنى عالم الغيب والشهادة إن الله سبحانه وتعالى ينظر إلى ما هو مشهود لكم بنظرة لا ترونه بها، لأنكم مهما دققتم النظر تبقى أستار الغيب حائلة دون إدراككم كنهه. ذكر الراغب الغيبة في هذا السياق، وقال الغيبة أيضا قيام المرء الكلام غير اللائق في غياب أحد. والغيابة أيضا ذكرت في هذا السياق، وغيابات الجب قد وردت في القرآن الكريم، أي الأماكن المخفية في البئر حيث لا يصل نظر الإنسان. وغابة أيضا تدخل في هذا السياق، وهي الفلات، وذلك لأن بها أماكن خافية عن العيون ومستورة يتخذها الحيوانات ملجأ، وكذلك بعض السراق والنهاب أيضا يتخذونها ملجأ لهم. فكل شيء يخفي بعض الأماكن وبعض الأشياء يطلق عليه كلمة الغيب. ولقد تناولت القواميس الأخرى شروحا لهذه الكلمة، وقالوا أين وردت كلمة الغيب؟ غيب السماوات، وعد الرحمن بعباده بالغيب، وذلك من أنباء الغيب، ومن يخافه بالغيب ويخشون ربهم بالغيب. وهذه الأمثلة على غيب، على كلمة الغيب الواردة في القرآن الكريم. ما معنى يخافه بالغيب؟ فإن الإنسان في معظم الأحيان لا يرى الله موجودا، ومعظم الذنوب تصدر منه بسبب ظنه هذا. ويخشون ربهم بالغيب، من يخافه بالغيب. ذكر أولئك العباد في هذه الآيات بأنهم
गैबियत की हालत में भी गुनाहों से बचते ततरा अलैहिम हालतुल गैब कि हमारी नज़र के सामने हो या ना हो, मगर वलकिन्नहुम युमिनून बिल्लाहि अज़्ज़ व जल ईमानन कामिलन फलिज़ालिका यारिफून अन्नहु यंज़ुरुहुम फ़ी कुल्लि हीन व आन फलिज़ालिका यतजन्नबून इर्तिकाबल मआसी व इन्ननी क़द ज़करतु अल आया अल वारिदा फ़ी सूरतिल यूसुफ व अलक़ौहु फ़ी ग़ियाबतिल जुब वमा मिन गाइबतिन वल वमा मिन गाइबतिन फ़िस समाइ वल अर्द इल्ला फ़ी किताबिन मुबीन। दिलचस्प ज़्यादा तफसीर की मुताद आयत है, इसको इस वक्त यहाँ छोड़ते हैं। व अतरुक तफसीर हाज़िहिल आया लिअन्ना हो चुका है। वला यग़्तब बादुकुम बादन अयदन ज़करतुहु यज्तबी मानाहु इज्तबा इख्तार वस्तफ़ा व जबा जबायतन अल मा फ़िल हौद जबल मा फ़िल हौद जमाहु वल जाबिया अल जफ़न अल कबीर व वरद फ़िल कुरान अल करीम व जफ़ान कल जवाब। अल्लाह सुब्हानहु व तआला क़द आता ले दाऊद अलैहिस्सलाम जफ़ान कबीरा मिसल बिरक अल कबीरा बिरक अल माइया अल कबीरा व जिब्तुल खराज जबायतन व माना हो अन्नहु क़द जमा अमवाल अल खराज। अल इज्तिबा अल जमअ वइज़ा लम तातिहिम आयतुन क़ालू लौला इज्तबैतहा इल्लम तंज़िल आयतुन बिहस्ब रिदाहुम हैसु कानू यतवक़्क़ऊन नुज़ूल मिस्ल हाज़िहिल आया फ़इन्नहुम फ़ी मिस्ल हाज़िहिल हाल यक़ूलून लौला इज्तबैतहा लिमाज़ा लम तजमा मिस्ल हाज़िहिल आया व अतैत बिहा। इज्तबा के मानों में इज्तबा के लफ्ज़ के ताबे बयान किया जाता है, तो मतलब है कि ये फ़माना ज़ालिक लिमाज़ा लम यजमा मिस्ल हाज़िहिल आयात मिन हुना व हुनाक कअन्नल कुरान वल इयाज़ बिल्लाह मिस्ल ज़ालिकल तिलकल हुफ़रा अल्लती तजतमि फ़ीहा अल मियाह मिन कुल्लि मकान अल्लाह सुब्हानहु व तआला यक़ूल फ़िल कुरानिल करीम अन मक्का अवलम नुमक्किन लहुम हरमन आमिनन युजबा इलैहि समरातु कुल्लि शै व फ़ी कलिमात युजबा इलैहि ज़िक्रुन लिवसूल अन्निअम वस्सिमार कुल्लहा इला बैतिल हराम कमा याती अल मा इलल अर्दिल मुनख़फ़िदा। इसमें किसी मेहनत कोशिश फ़इन्न कुल्ल हाज़िहि निअम ताती इला मक्का कवसूलिल मा मिन जमीइल अनहा इलल मकानिल मुनख़फ़िद मिस्लल हुफ़रा फ़हकज़ा ताती हाज़िहि निअम तिलक़ाइयन इला बैतिल्लाहिल हराम बैतुल हराम की तरफ चली आएंगी। वला तज़ालु हाज़िहि निअम ताती इला बैतिल्लाहिल हराम। والآن نأتي إلى أسباب النزول لهذه الآية. بعض يقولون بعض الكفار قد تساءلوا لماذا لم يختار الله سبحانه وتعالى جميعا الأنبياء ولماذا اختار محمدا نبيا. فهذا الأمر لا يتعلق بمحتوى هذه الآية وليست هناك حاجة لإثارة هذا الأمر. يقول القرآن الكريم الأمر الأول هو أن الله سبحانه وتعالى سوف يميز بين المؤمنين وغيرهم، والأمر الثاني هو بأنه يطلعكم ليس ضروريا بأن يطلعكم جميعا على الغيب أو يظهركم جميعا على الغيب، والإظهار على الغيب هو التمييز الحقيقي الذي يفرد الجيد طيب من الرديء. فالوحي الإلهي هو روح كل أنواع التمييز. فهذا هو الموضوع المذكور ها هنا.
وهذا هو السر في ذكر النبوة بعد ذكر الغيب. देखो वही से ही يقول الله عز وجل إن الأنبياء يمتازون بالوحي. ये मतलब नहीं है कि जो भी फ- अंबिया के पीछे चलते हैं उन सबको अल्लाह ताला وهذا لا يعني بأن من يتبع الأنبياء فإن الله سبحانه وتعالى يوحي إليهم ويظهرهم على الغيب أيضا ويميزهم بالوحي. ये अगर तुम मुमताज होना चाहते हो بل नबी की अता قال الله سبحانه وتعالى إذا كنتم تريدون أن تمتازوا بالغيب और गैब की खबरें بالاطلاع على الغيب فينبغي أن تطيعوا النبي الذي يوحى إليه. नाजिल होती हैं فإن ذلك النبي لا يصنع هذه الأخبار الغيبية من عنده، وإنما नबी की वही की يمتاز النبي عن الآخرين بأنباء الغيب فلا يفتريها من عند نفسه، بل تنزل عليه هذه الأنباء الغيبية من عالم الغيب. وهنا رد على حديث النفس أن الوحي الذي ينزل عليه مطهر ويتميز من هذه الناحية. وهذه هي المضامين المذكورة في هذه الآية. فلو ذكرنا هنا أن الكافرين كانوا يقولون لماذا لا يحدث كذا ولماذا حدث كذا، فإن هذا الأمر لا يسلط ضوءا على معاني ومفاهيم القرآن، بل إن القرآن بنفسه يوضح مفاهيمه وينير معانيه المعاني الكامنة في نصوصه. وإن مثل هذه الروايات التي رواها المفسرون قد صارت مصدرا للاعتراض على الإسلام. كان صحابة النبي صلى الله عليه وسلم متواضعين، وقد بلغوا في التواضع درجة بحيث كانوا يحذرون أن لا يعتبروا أنفسهم ممثلا للنبي صلى الله عليه وسلم في جميع الأمور، ناهيك أن يقولوا لماذا لم يصبحوا أنبياء. हम सब क्यों नबी नहीं, सब ये क्यों नबी बना। ये तो सारे उन अहले किताब की तारीख। أما أهل الكتاب فهذا الأمر مخالف لتاريخهم، كيف يمكن لهم أن يقولوا مثل هذا الكلام ولا يوجد هناك سند على أنه قد نشأ في ذهنهم مثل هذا التساؤل وقد قالوا مثل هذا الكلام. فإن هذه الرواية افتراضية وليست لها حقيقة. وهذا الأمر قد ذكر في روح المعاني، ويقول أبو الكلام آزاد بأن الله سبحانه وتعالى يميز ويفرد بين المؤمنين والمنافقين، ولكنه لا يذكر المنافقين اسما بأسمائهم، وهذه مخالف لسنة الله سبحانه وتعالى. وهذا الأمر لا يتعلق بهذه الآية. إنهم يقولون بأن كلمة الغيب يتعلق بهذا الأمر، بأن الله سبحانه وتعالى لا يخبر المؤمنين جميعا أسماء المنافقين. فهذا الأمر الصغير ينسبونه إلى الله عز وجل. فعندما تطلعون على هذه الأمور وتقرؤون مثل هذه التفاسير فينبغي أن لا تعطوا لها اهتماما، فبما أنهم قد تعودوا على هذه الأمور ويتقلدون بعضهم البعض، وإذا ذكر أحد مثل هذه الأمور فيتبعه هو الآخرون فينقلون منه. وهذه الروايات ذكرها محمود علوسي. ومن بين هذه الروايات أن النبي صلى الله عليه وسلم قال قد عرضت علي أمتي كما عرضت أمة آدم على آدم، وقد علمت من آمن بي ومن كفر بي. فإن النبي صلى الله عليه وسلم قد عرف بحسب هذه الرواية عرف المؤمنين به والكافرين به إلى يوم القيامة.
वलेकिन हाज़ल अम्र बस जब ये खबर मुनाफिकीन मुतआरिद मा सिफ़ातिल्लाह अज़्ज़ व जल यक़ूल फ़लम्मा वसल हाज़ल ख़बर इलल मुनाफ़िक़ीन फ़इन्नहुम इस्तहज़ऊ बिही व क़ालू हल मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यारिफ़ मन आमन बिही व मन कफ़र बिही वलकिन्ना नहनु मुनाफ़िक़ून व नहनु मअहू वलकिन्नहु ला यारिफ़ फ़इंदमा क़द्दमू हाज़ल एतराज़ नज़लत हाज़िहिल आया फ़हाज़ल अम्र अजीब अल्लज़ी यंसिबूनहु इला सबब नुज़ूल हाज़िहिल आया। सुम्मा रिवाया सानिया तक़ूल बिअन्न क़ालत क़ुरैश या मोहम्मद अंत तारिफ़ मन मुआरिदुन लका व हुवा फ़िन्नार वल्लाहु सुब्हानहु व तआला ग़ादिबुन अलैहि व मन यतबउका व हुवा मिन अहलिल जन्नह वल्लाहु यर्दा बिही फ़अख़बिरना मन आमन बिका व मन कफ़र बिका फ़अंज़लल्लाहु अज़्ज़ व जल्ल हाज़िहिल आया हल रअयतुम अल तारुद बैन हातैन रिवायतैन वतारुद हुआ अन्नहुम ला यसअलून अल्लाह सुब्हानहु व तआला अन युख़बिरहुम मुबाशरतन बल कानू यसअलून अन्नबिय सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फयसअलून अन हाज़ल ग़ैब नबी अल्लाह अज़्ज़ व जल व बिहसब हाज़िहि रिवाया युक़िर्रुल्लाहु अज़्ज़ व जल बिअन्नहु क़द आता हाज़ल इल्म लिनबिय्यिही फ़इज़ा कान अल्लाहु सुब्हानहु व तआला क़द आता लिनबिय्यिही हाज़ल इल्म फ़लिमाज़ा ला युख़बिर अन्नास ورد في هذه الآية بأن الله عز وجل لا يخبر الجميع مباشرة ولا يطلعه على الغيب بل يختار نبيا ويطلعه على الغيب فإذا كان نبي فإنه يأخذ من الله عز وجل مثل هذه الرسائل ثم يبلغها إلى الآخرين ويكون صورة متجسدة لقوله تعالى ومما رزقناهم ينفقون أي يأخذ فيوضا وبركات من الله عز وجل ثم يوزعها على الناس فمرة يطالبون بأن يخبرهم النبي ومرة أخرى يقولون بأن الله سبحانه وتعالى قد رد على طلبهم بأنه لن يخبرهم هكذا مباشرة بل يختار نبيا فهذا تعارض بين فإن مثل هذه الروايات تؤيد أولئك الذين يثبتون كذب النبي صلى الله عليه وسلم والعياذ بالله. والآن ينبغي أن نعرف من هو المخاطب في هذه الآيات. عند ابن عباس وعند معظم المفسرين الكفار والمنافقون هم المخاطبون في هذه الآية. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه من المخاطبون فيه حتى يميز الخبيث من الطيب. يقول معظم المفسرين إن الكفار هم المخاطبون في هذه الآية بأنهم سوف يفردون ويميزون ولكن العلامة الزمخشري يقول ويقول المراد من الكفار هو المنافقون. يقول إذا سأل أحد من المخاطب في هذه الآية فإنني أقول إن المنافقين والمخلصين كليهما مخاطبون في هذه الآية وهذا هو الأمر المعقول. فعندما ذكر الله سبحانه وتعالى تمييز المؤمنين عن المنافقين فلا بد أنهم جميعا مخاطبون في هذه الآية. وقول الزمخشري صحيح لأن المنافقين الذين يختلطون مع المؤمنين ويحاولون أن يكونوا مثل المؤمنين فإنهم لا بد أن يكون الجميع مخاطبين. وأما الكافرين غير المنافقين فهم منفصلون أصلا فليسوا مخاطبين في هذه الآية. والنقطة الأخرى ذكرها وهي رعاية ويقول بأن الله سبحانه وتعالى لا يسمي المنافقين بأسمائهم وإنما يعطي للأنبياء أمورا غيبية
بحيث لا يخبر النبي صلى الله عليه وسلم وثم من خلاله يميز الكافرين عن المؤمنين، لأنه إذا قال مثل هذا الكلام فالمنافقون يقولون أنت تتهمنا، بل الحقيقة هو أن الله سبحانه وتعالى سوف يعرضهم للابتلاء، ولا يثبت في هذا الابتلاء إلا المؤمنين، وهكذا يثبت تلقائيا من المؤمنون ومن المنافقون. وهذه النقطة جميلة جدا جدا. ولقد تعرض المسلمون للابتلاء في أحد، وبسبب هذا الابتلاء قد انفصل كثير من المنافقين وبعض الأحزاب منهم قد انفصلوا، وبعضهم قد استبطنوا بعض الأمور، وبسبب هذا الابتلاء بدت وظهرت مثل هذه الأمور. هذا هو الموضوع المذكور في هذه الآية، والآية تنبه إلى ذلك بأن هناك بعض الأفراد موجودون فيكم وهم لم يتخلصوا من هذه الوساوس، وإنهم سوف يتعرضون للابتلاء مرة ثانية، ويظهر صدق الصادقين ويتضح كذب الكاذبين والكافرين، لأن الصادقين يؤمنون إيمانا كاملا بالله عز وجل وبرسوله، فلذلك لا يطالبون أن يعلموا بكذا أو يروا بكذا، وكما لأن ذلك يدل على كفرهم، كما ورد في الكتاب المقدس بأنهم كانوا قد اشترطوا مع موسى بأنهم لن يؤمنوا به ما لم يروا الله جهرة، فإن المؤمنين لا يقومون بمثل هذه المطالبة، لا يطالبون بمثل هذه الأمور. فلذلك فإذا ابتلي المؤمنون يتضح صدقهم وإيمانهم، وإنهم يثبتون في كل ابتلاء ولا يتزعزعون ولا يتزلزلون في مثل هذه الابتلاءات، وهكذا يظهرون منفصلين تماما عن الكافرين والمنافقين. كذلك قيل أن المراد من الخبيث كافر والمراد من الطيب المؤمن، وما يميز بينهما هو الهجرة والجهاد. لا أعرف لماذا جاءوا بالهجرة والجهاد في هذا الموضوع، أرادوا أن يدخلوها في الموضوع، أما الموضوع هنا فعام وينطبق على أي ابتلاء، على كل ابتلاء مهما كان نوعه. كانت هناك ابتلاءات كثيرة قد تعرض لها المسلمون علاوة على الهجرة والجهاد. وهناك معنى آخر للتمييز، يقولون بأن المؤمنين أيضا لديهم بعض نقاط الضعف ولم يتطهروا كليا، فإذا تعرضوا للابتلاءات فإن مثل هذا الضعف المخفي يخرج منهم، فكما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، كذلك الابتلاء ينقي المؤمنين من جميع هذه الشوائب ويطهرهم تطهيرا. وإن هذا الوعد يطهركم في القرآن الكريم المتعلق بأهل البيت أيضا يحتوي على مثل هذه المضامين، وهذا الوعد يتضمن أيضا بأنكم لا تستطيعون أن تصبحوا كمل مثل النبي صلى الله عليه وسلم، ولكن بسبب علاقتكم مع النبي صلى الله عليه وسلم سوف ينزل عليكم فضل الله عز وجل، وبسبب الابتلاءات سوف تبرزون بشكل واضح وتنفصلون عن الآخرين، وهذا الأمر يميزكم عن الآخرين من المنافقين والكافرين.
يقول الإمام راضي بأن المنافقين الذين منعوا من الاشتراك في الجهاد كانوا منافقين وكانوا تنطبق عليهم كلمة الخبيث الواردة في هذه الآية. ثم يقول لقد تعرض المسلمون لمثل هذا الابتلاء الكبير فبقي المؤمنون ثابتين على دينهم حتى إذا دعوا لبدر الصغرى لغزوة بدر الصغرى فقد خرج كل هؤلاء المخلصين والمؤمنين بدون أن يتلقوا، وقد أثبتوا بأن الضعف الذي طرأ عليهم بشكل مؤقت فقد غسل الله سبحانه وتعالى هذا الضعف بسبب الابتلاء الذي تعرضوا له. وليميز الخبيث قد تحقق هذا المعنى في حرب أحد مع المؤمنين حيث خلصهم الله سبحانه وتعالى من نقاط الضعف. في تفسير بحر المحيط أبو هيان جاء ببعض الأمور الغريبة. يقول زجاج قيل أن كفار قالوا لماذا لم نصبح نحن أنبياء فنزلت هذه الآية. فمثل هذه الأمور لا علاقة لها بالموضوع، بل قد ذكرت في هذه الآية سنة مستمرة ولا تتعلق بسؤال الكافر ولا منافق. يقول الإمام راضي لا يجوز ظهور التمييز كما يتمنون وكما يتوقعونه، بحيث يخبر الله سبحانه وتعالى يخبركم الله عز وجل من هو المنافق ومن هو المؤمن، ولكن السنة المستمرة هو أن الله لا يخبر عامة الناس، أن لا يطلعهم على هذا الغيب، بل السنة المستمرة هي أنه يعرضهم للامتحانات والابتلاءات ويتضح خلال هذه الابتلاءات من هو المؤمن ومن هو المنافق. أما بالنسبة إلى الاطلاع على الغيب هذه خاصة الأنبياء، لقوله تعالى ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء. وهنا الإمام الراضي يؤكد على كلمة رسل وعلى أنه جمع، ويقول من يظن بأن الرسول صلى الله عليه وسلم قد ذكر والأمر كان متعلقا بالمنافقين وجاء الرد في هذه الآية على المنافقين، فهذا ليس صحيحا، لأن الله قد استخدم كلمة الرسل، هذه إشارة إلى أنه ذكر هنا سنته المستمرة مع الأنبياء ومع متبعيه ومع الكافرين. فآمنوا بالله ورسله، فقال فآمنوا بالله ورسله، ولم يستخدم كلمة ورسوله بل استخدم رسله. فهذا هو الطريق الذي قد ظهر عند ظهور كل نبي، وهكذا ظهر مع محمد صلى الله عليه وسلم، وفيه تنبيه للمتبعين وللكفار والمنافقين. سيدنا المسلم موعود رضي الله عنه قد ذكر هذا الأمر، فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول. يقول يتضح من ذلك بأن كلمة يطلع يحتوي على معنى الغلبة أيضا، ليس القصد من هنا الاطلاع العام، وإنما هناك اطلاع خاص بمعنى غلبة والإظهار.
لقد أثار المسلم معود هذه النقطة في محلها. يقول لو كان المراد منه الاطلاع العام لما رأى أحد غير الأنبياء من غير الأنبياء الرؤى الصادقة، أو لما تلقى من خلال الرؤى والكشوف أخبارا غيبية، في حين أنه قد ولد في الأمة المحمدية أناس كثر الذين تلقوا من الله عز وجل أخبارا غيبية ولكنهم لم يحظوا درجة إظهار الغيب. ولقد ألقى المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام ضوءا على هذا الموضوع بكل تفصيل، وقال من ناحية تلقي أخبار الغيب لا يطلق علي كلمة تسمية النبي، لأنه قد تلقى أفراد كثر أناس كثر من الأمة مثل هذه الأنباء الغيبية عن طريق الوحي والكشوف والإلهامات. ولكن إذا كثرت هذه الأنباء الغيبية بحيث تصل إلى درجة إظهار الغيب، فإن إطلاق تسمية النبي يمكن على من يتلقى بمثل هذه الأنباء الغيبية بالكثرة. وهذا النوع والمحدث أيضا يدخل في هذا النوع، بأنه والمحدث أيضا هو من يعطى من الله عز وجل أخبارا غيبية بالكثرة، والمحدثون أيضا نوع من الأنبياء ولكنهم لم يعطوا اسم النبي، لأنه كان شخصا قد خصص بأن يعطى لقب النبي في الأمة المحمدية. كان هذا الشخص الوحيد وهو المسيح الموعود عليه السلام، فلذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم علماء أمتي كأنبياء بني إسرائيل لم يعطوا لقب النبي، وإنما أعطوا مكانة الأنبياء. فكان قدر الله يقتضي بعثة شخص خاص يهدى بمقام خاص ويقوم بالجهاد العالمي ويعطى بأخبار عالمية. فعندما يتلقى المسيح الموعود مثل هذا الخبر بأن حالة كوريا ضعيفة والقوة الشرقية، وكذلك إذا كان يأتي على قيصر روس زمان بحيث يكون في حالة يرثى فكيف يمكن أن يتلقى أحد مثل هذه الأخبار وهو جالس في قرية قاديان؟ والله سبحانه وتعالى في هذه الأيام قد سخر هؤلاء المشايخ الذين يقولون يسمون كل أحمدي قادياني، فلذلك ينشرون صيت المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام في العالم. وقد أخبر الله سبحانه وتعالى المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام في قرية نائية في بنجاب بأنه قد يأتي على قيصر روس زمان بحيث تكون حالته يرثى لها، وسوف يعطى بيد المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام عصا حكومة قيصر. ثم قيل تلقى المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام بأنه رأى جماعته في روسيا مثل ذرات الرمل. كذلك تلقى المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام أخبار عن اليابان وعن الجزر، قال يا سكان الجزر أنتم لستم في يمن. وكذلك تلقى أخبار عن أوروبا وأمريكا. هل تجدون مثل هذه الأخبار في أحد المحدثين؟ لا يوجد مثل هذه الأخبار إلا عند الأنبياء. فإذا كان المحدثون الآخرون أنبياء فكانوا كان نطاقهم محددا معينا، لأنهم كانوا ينالون فيوضا وبركات من الله عز وجل وكانوا يوزعونها على الناس، ولكنه كان في نطاق محدد. ولكن المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام قد سمي بالنبي، وهذا الأمر لأنه انتسب إلى محمد صلى الله عليه وسلم ولم
لم يكن منسوبا إلى بني إسرائيل. وأما هؤلاء المحدثين أيضا كانوا ينتسبون إلى النبي صلى الله عليه وسلم، ولكن نسبتهم كانت جزئية، بحيث كانوا يذكرون الناس بأنبياء بني إسرائيل. أما نسبة هذا المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام فكان مع محمد صلى الله عليه وسلم نسبة عالمية ونسبة كاملة، وكانت فهذا الجانب من سيرة المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام ومن صدقه جلي وواضح. ينبغي أن نطالب المواردين أن يخبرونا عن أي من الصلحاء والمحدثين وأصحاب الكشوف والإلهام ما هي الأخبار التي جاءوا بها. إن القرآن الكريم مليء بأخبار العالم كلها، وقد ذكر فيه جميع أخبار العالم، ويذكر الأمور التي كانت مستحيلة الوقوع في فترة نزول القرآن الكريم. فإن الذي كان من المقدر أن ينال نصيبا من فيوض محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فكان لابد أن تتسم إلهاماته ووحيه وكشوفه بالصبغة العالمية، فهو شخصية واحدة وهو شخصية المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام. عندما نوجه مثل هذا التحدي فهذا التحدي واضح ولا يمكن أن يقبله أحد، فليحاول العلماء ويرون أحدا قد جاء بمثل هذه الأخبار الغيبية. فهذه الآية كافية لإثبات صدق المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام، حيث يقول الله سبحانه وتعالى: وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. إذا كنتم مؤمنين صادقين وعاملين بأعمال حسنة ومتقين فإن الله يؤتكم أجرا عظيما. فإنني ذكرت المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام فلم أذكر، فكان ذكره في محله لأن جميع المفسرين يذكرون أمورا متشابهة وينقلون من واحد إلى آخر. وما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه. لم يحدث مثل هذه الحادثة في زمن النبي صلى الله عليه وسلم وقد انتهى، بل هذا الموضوع جار إلى الأبد. فكل ما دخل المنافقون في صفوف المؤمنين ويشتبه الأمر فلا بد أن يفرق الله سبحانه وتعالى بين المؤمن والكافر، ولا يمكن أن يتم مثل هذا التمييز بدون النبوة. فلذلك عند ذكر صفات النبي صلى الله عليه وسلم يقول الله عز وجل عنه بأنه يخرجهم من الظلمات إلى النور. فإن الرسالة تأتي للتمييز بين المؤمنين والكافرين، وقال الله عز وجل بأنه لا يتلقى الجميع الرسالة حتى يمتاز هؤلاء عن الكافرين، بل تعطى الرسالة لأحد الناس ويعطى له أخبار غيبية بالكثرة تتعلق بمناطق بعيدة عنه، وفي بعض الأحيان لا يفهمون ماذا يقول هذا المرسل، ولكن إيمانهم يكون قويا به فلا يتزلزلون ولا ينفصلون عنه مهما تعرضوا من ابتلاء. فمثل هذه الحادثة لم يحدث مرة واحدة، بل
يحدث منذ فجر الأديان وسيظل إلى آخر الأزمان. وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم بأن الفتن سوف تنتشر في الأمة والناس يكونون منسوبين إلي منتمين إلي ولكنكم لن تجدوا عندهم إسلام إلا بالاسم فقط. وإن كلمة رسله كما ذكر الإمام الراضي هذه الكلمة تشير إلى سنة الله المستمرة، والمعنى أنه كلما أراد الله سبحانه وتعالى التمييز بين الحق والباطل وكلما أراد أن يفرد المؤمنين عن الكافرين فإنه لا يخبر كل واحد من الناس بأن فلانا منافق وفلانا خبيث وفلانا نبيل ومؤمن، بل هذه الأمور أمور سبيانية. إن الله عز وجل يميز بالنبوة بين الحق والباطل بحيث يقيم شخصا وينزل عليه يعطيه أخبارا غيبية بكثرة ويظهره على الغيب، وهكذا. ولا يمكن للجميع أن يشتركوا في هذه الأخبار، ولو اشتركوا ما كان هناك تمييز بين النبي وغيره. وكثيرا من الأمور تتعلق بالأماكن البعيدة وهؤلاء ربما لا يدركون حقيقتها ولكنهم يقولون آمنا وصدقنا، ولا يزعزع إيمانهم أي أمر من هذه الأمور ولا تهدم أي زلزلة بناية إيمانهم. وهذا هو الموضوع قد ثبت في زمن النبي صلى الله عليه وسلم ولا بد أن يثبت في الآخرين أيضا. وعندما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم عن أنباء التي ستحدث تتحقق في الزمن الأخير فقد ذكر أمورا مخيفة جدا بحيث لن يبقى الإيمان على هذه الأرض بل ارتفع إلى الثريا. فقال لو كان الإيمان عند الثريا لناله رجل من هؤلاء، فهنا قد غاب الإيمان من وجه الأرض. فلا بد أن يكون نبي يأتي به النبي. فقال سوف يولد شخص من العاجم أو يولد بعض رجال من هؤلاء فإنهم يعيدون الإيمان من الثريا ويأتون به إلى الأرض، وهكذا سوف تتأسس جماعة المؤمنين الذين يصبحون مثالا للتمييز بين الحق والباطل. وثم ينطبق عليهم موضوع آخر بأن هؤلاء المؤمنين قد يكون عندهم نقاط ضعف وبعض الشوائب، ولكنهم عند كل ابتلاء يتطهرون ويبرزون طاهرين، يخرجون طاهرين من كل ابتلاء. فعند الابتلاء تنجلي صفات المؤمن ويزداد أنباء غيبية. أما الكافر فقد يتجردون عن الإيمان الظاهري الذي كانوا يدعون به. فهذا الأمر قد حصل في السابق، وهكذا قد وعد الآخرين أيضا بأنه سيحصل معهم أيضا. يقول الله عز وجل وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسوله
فإذا كنتم تؤمنون بالرسول لوجه الله فينبغي أن تؤمنوا بجميع رسله لوجه الله، وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. فمن هذه الناحية تنطبق هذه الآية على زمن المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام، وهذه الأمور ليست خافية في هذه الآيات بحيث لا تتراءى، ولكنكم إذا تعمقتم في هذه الآية بهذا الترتيب فسوف تنجلي هذه الأمور أمامكم وتنطبق على المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام أيضا. وقد أعطي المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام بأنباء غيبية وهي ظل للأنباء الغيبية الواردة في القرآن الكريم، والذين قد آمنوا به قد ازدادوا إيمانا عند سماعهم لهذه الأخبار الغيبية. ومثل هذا الجانب من الغيب يميز بين المؤمنين والآخرين. لا شك أنه كانت هناك بعض أستار الاشتباه على أنباء المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام أيضا، فتعثر من تعثر، ولكنها عندما توضحت وظهر صدقها فقد زاد المؤمنين إيمانا بعد إيمانهم. يقول المسيح قد سلط المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام ضوءا على هذا الموضوع في كتابه كيف نتطهر من الذنب، وهو يتعلق بالمنارة البيضاء. يتحدث عن المنارة البيضاء، يقول نحن قد أسسنا المنارة البيضاء بحسب تلك النبوة الواردة بأن المسيح ينزل عند المنارة البيضاء. وقد يعترض الجاهل بأنه كان ينبغي أن تكون المنارة موجودة مسبقا حتى ينزل المسيح عندها، يعني لو حصل ذلك لتحققت النبوة. أما أن يؤسس أحد أو ينشئ أحد منارة ثم ينزل عنده فهذا الأمر غير مفهوم. يقول المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام ليس المنارة الظاهرية هي المقصودة، بل هي علامة لتلك المنارة المعنوية التي ينزل عندها المسيح. والمعنى أنه لن ينكشف للعالم صدق المسيح فورا، بل يغطى صدقه بأستار الشكوك والشبهات، ويتعرض لسخرية على ما جاء من الأنباء الغيبية وتروج أمور كاذبة ضده. فكيف يمكن أن يدعى مثل هذا المسيح أنه ينزل على المنارة البيضاء في مثل هذه الظروف المذكورة؟ أحد معاني هذه الكلمات عند المنارة البيضاء أن قدمه سيكون على المنارة، ومعناه الآخر أنه يكون عند المنارة البيضاء يكون بجنب المنارة البيضاء وليس عليها. ولكن يأتي وقت حين يتجلى صدقه رويدا رويدا حتى يصبح على المنارة البيضاء. يقول المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام المراد من المنارة الرجال المطهرين من الله عز وجل الذين يحظون العلو والسمو كالمنارات العالية النيرة التي تنشأ لتنوير العالم. فينطبق مثل المنارة علي عندما تزول أستار الشبهات وتتحقق نبوءاتي بكل وضوح، وهذا زمن قريب عندما أصبح المنارة البيضاء من الناحية الروحانية. أما هذه المنارة المادية فأنشئت كعلامة على صدق تلك الأمور التي ليست موجودة اليوم، بل اليوم تستهزئون بهذه المنارة، ولكن الوقت قريب عندما تشهد هذه المنارة على صدق ما أقول. كان ظهور المسيح الأول خافيا ثم أصبح يظهر رويدا رويدا حتى انبلج صدقه وظهر على العالم كله.
وهذا ما سيحصل مع المسيح الثاني. के साथ भी यही मुकद्दर है। فكان لابد أن يحصل مع المسيح الثاني مثل ما حصل مع المسيح الأول. فعندما يقول المسيح بأنني سوف أنزل من السماء وسوف يظهر صدقي للعالم كله، فإنه يقصد تحقق هذه النبوة ونزوله على هذه المنارة البيضاء بحيث يظهر صدقه. ولقد جاء ذلك الزمن بفضل الله اليوم، والقناة الفضائية الأحمدية تشهد اليوم بأن تلك المنارة التي نزل عندها المسيح الموعود قد تحولت اليوم آية على صدقه، وأصبحت نيرة وجلية في العالم كله. وقد سار المسيح على هذه المنارة المنورة الآن ويرى أو يتراءى في العالم كله. فقد بدأت هذه السلسلة الجديدة للتمييز بين الجيد والرديء، وقد كانت هذه النبوءة موجودة في القرآن الكريم مسبقا، والنبوة كامنة في كلمات ليظهره على الدين كله، أي لإظهار محمد صلى الله عليه وسلم على الدين كله. وهذا الموضوع يرتبط بإظهار الغيب ارتباطا وثيقا ولا يمكن أن يتحقق بدونه. ولقد بدأ إظهار الغيب هذا بواسطة المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام، وهذا ما أجمع عليه جميع المفسرين أن موضوع ليظهره على الدين كله يتعلق بزمن المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام، وتتحقق هذه النبوة في عهده وفي عصره. فهذه منة الله عز وجل علينا، ونحن سعداء بأننا من أولئك الذين من عليهم لكي يصنعوا تاريخ هذا العصر، ونحن متواضعون لا حول لنا ولا قوة إلا أن الله تعالى جعلنا لبناء منور وجلي. الحمد لله. لقد انتهى الوقت الآن، واستأذنكم.